مستقبل الشباب كما يقول لك جديد، بلاد جديدة، ماذا بينا نشوفوا حاجة مليحة، اللي فاتنا ما يعاودش يجينا الخطرة الجاية، جينا حاجة مليحة في دي البلاد.